رسالتي اليوم إليك هي إنه حياتك بتكون مرة واحدة، ولأنه هي اللحظة اللي رح تمضى ما بترجع، واليوم اللي بيمرق ما بيرجع، وكل سنة من عمرنا عم تمضى محسوبة علينا. فأبسط حق من حقوقك إنك تعيشي بالطريقة يلي بتناسبك وبتركز على نفسك وحياتك ونجاحاتك واهتماماتك. كيف تطلعي للخطوة اللي بعدها، مو كيف ترجعي خطوة لورا. لازم تعطي أكبر بلوك للناس وكلام الناس اللي ما بيقدم ولا بيأخر. وصحيح ببعض المواقف بنكون عم نراعي مجتمعنا يلي عايشين فيه، ولكن هالشي لازم يكون بحدود العقل بدون ما يقيدك عن أحلامك وحياتك ويعيقك أبدا. وتذكري دايما إنه الحياة حلوة لما تعيشيها بالشكل الصح.